الدوري الاسباني راجع بقوة، وهذه هي اول ثلاثة المواجهات ديال ريال مدريد. انطلاقة غادي تكون من قلب ملعب البرنابيو، بحيث الفريق غادي يستقبل اوساسونا في اول مباراة. انطلاقة غتكون قوية امام الجماهير. وفي الجولة الثانية الريال غادي يخرج يلعب في ملعب الريال اوفيدو يوم 24 غشت من هذا الشهر. المباراة ما غاديش تكون سهلة. ونهار 30 في الشهر الريال غادي يرجع للبرنابيو، العين ديالو على 3 نقاط واحدة أخرى غتكون أمام ريال مايوركا. في نظركم واش غادي يقدروا عليها؟ 3 المباريات 9 نقاط على الماء. السؤال، واش غادي يبدا ريال مدريد الموسم بلا رحمة؟ قول لنا الرأي ديالك في التعاليق، واش الريال قادر يجيب العلامة الكاملة من هاد 3 الماتشات؟ وما تنساش دير like و partage مع صحابك المدريديستا.